بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ هنعمل مع بعض النهارده مشروب كلنا بنحبه وكلنا بنشتريه. هنعمله في البيت وخفيف. هنعمل مشروب راني اللي احنا بنشتريه على طول واولادنا كلها بتحبه. معانا خوخ. دي المقادير اللي هنحطها بعد كده. ده الخوخ هنحطه على النار هنسلقه. كده بدأنا نفضيه في الحله وهنحط عليه ميه وهنحطه على البوتاجاز لحد ما ينسلق. وحاولوا ما تكتريش الميه عشان هنستعمل الميه بتاعته في ضرب العصير، عشان طبعا بيبقى فيها كل فوائد الخوخ. دلوقتي بقى هنحطه على النار وهتشوفوه معايا. كده خلاص حطيناه على النار على البوتاجاز. هنغطي بقى الحله عشان ما ياخدش وقت. كده بعد ما يقرب يستوي معانا كده يعتبر نص سوا، هناخد منه كميه حسب ما احنا عايزين عشان نقطعها مكعبات وهنحطها في الكوبايات. كده بدأنا ناخد الخوخ اللي احنا محتاجينه اللي هنقطعه. طبعا كلنا عارفين ان الرنا لما بنشتريه بيكون فيه مكعبات الفاكهه، وكل اولادنا وكلنا طبعا بنحبه. فطبعا احنا كده بالطريقه دي هنعمله بطريقه بسيطه في البيت بدون مواد حافظه، وعارفين احنا عاملين ايه، والفاكهه بتاعتنا طازه وكل حاجه معانا كويسه. دي الكميه اللي انا هحتاج اقشرها واقطعها. هستنى عليها تهدى شويه وهبدا اقشرها. كده الخوخ بتاعنا بدا يدخل معانا في السوا زي ما انتم شايفين. كده هبدا اوريه لكم بتقشر معانا، بس هو طبعا دلوقتي يا حبايبي سخن، فاحنا هنطفي عليه ونستنى عليه شويه لحد ما يهدى. بس شايفين سخن، مش عارفه حتى امسكها عشان اقشرها. بس طبعا سلقانه ده هيسهل علينا تفصيصه وتقشيره. كده بعد ما انسلق فضيته بقى في طبق عشان ابدا اقشره. وده الصوص بتاعه، دي الميه بتاعته اللي طلعت اللي هنسلق اللي سلقنا فيها الخوخ. هنا هنبدا نقشره. كده يبدا بدأ ماسك معايا شويه لان انا سبته كان ورايا حاجه تانية عملتها فهو برد خالص. فانت يا ريت تقشريه وهو دافئ، هيبقى اسهل معاكي من كده. كده قشرته هبدا احطه في الخلاط. وهوريكم واحده تانية برضه. دي عشان كانت لسه دافيه، عشان كان تحت في الطبق ولسه دافيه، تشوف طلعت معايا بسرعه ازاي، ما اخدتش وقت. كده نبدا نطلع البذره والقشر. كده خلاص بعد ما قشرنا الكميه بتاعتنا حطيناها في الخلاط. هنضيف الميه اللي احنا سلقنا فيها. والسكر حسب الرغبه، في اللي بيحبه مسكر، في اللي بيحبه وسط، حسب ما انت محتاج، وحسب برضو نوع الخوخ اللي عندك. كده بدأنا نضربه في الخلاط. ضرب الخلاط معاكم، معلش اطول عليكم عشان تشوفوا الطريقه معايا وتشوفوا لو ما خدش وقت. هو كده احتاج كمان شويه، زودته بقيه الكميه. زي ما انتم شايفين هو ما خدش معانا وقت وطلع لونه جميل معانا اهوت زي ما كده. وانا بوريكم كل التكات بتاعته عشان تعرفوا اللي حاجات بسيطه ممكن نعملها في البيت لاولادنا ونضيفه وما بتاخدش مننا وقت. ده السمك بتاعه، احنا بنحبه تقيل. انت لو عايزه تخففيه شويه خففيه. دي الخوخ اللي انا طلعته نص سوا، قشرته وقطعته مكعبات صغيره عشان احطه فيه. طبعا انتوا عارفين الران اللي احنا بنشتريه بيكون فيه مكعبات من الفاكهه، فانا بقطعها قدامكم زي ما انتوا شايفين مكعبات صغيره، وهتشوفون دلوقتي وانا بستعملها في العصير بتاعنا.
حاولي تصغري المكعبات على قد ما تقدري لو عندك اطفال صغيره. كده خلاص احنا قطعنا الخوخ بتاعنا. بدات احطه في الكاسات بتاعتنا. تحطي الكميه اللي انت محتاجاها. كده بدات اوزعه على الكاسات. كده بقى هبدا اصب العصير. زي ما انت شايفه لونه نازل جميل معانا ازاي. وانت لو عايزه تخفي عن السمك ده براحتك، زودي شويه ميه بقى ساقعه او حاجه. لو الميه بتاعت سي الخوخ خلصت ممكن تزودي شويه ميه ساقعه. شايفين السمك والشكل جميل معانا ازاي. كده بقى نبدا نقلبه عشان القطع تبقى في الكاسه كلها. كده بقى هنبدا نعمل شويه ديكور بساط برضو من الخوخ. برضو هنبدا نحط من القطع على الوش. ممكن تحط له مكعبات تلج. زي ما انتم شايفين يا حبايبي طالع معانا لونه جميل ازاي. والمكعبات طالعه جميله ومعانا ما تفرقش عن اللي بيجي من بره. وده كمان انضف من اللي بره وفيه قيمته الغذائيه كلها. وانت عاملاه في البيت زي ما انت عايز. وممكن تحليه بالعسل بدل السكر عشان يديك قيمه غذائيه اكتر ولو عندك اطفال. ده شكله النهائي معانا زي ما انتم شايفينه. ويا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف على قلبكم وتجربوه ويعجبكم. وما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. مع السلامه وانتظروني في فيديو تاني جديد يا حبايبي. مع السلامه.